للشاعر رياض الغريب. ذكرني بحلم الشعر، ذكرني بجنون المغترب محمد رسول البستاني، ذكرني بآخر ساعاتي في الليل خالي الخضر، وذكرني بكل الزمان الحلو في تلك الأيام. إنه الشاعر المسافر ولكنه حاضر، الشاعر السيد عبود الجابري، فليتفضل. سعدتم مساء. سنرق معا هذه الليلة أنتِ حيث تضعين أذنيك على تراب سكة القطار وتنتظرين صريراً ناشفاً يأتي من ملكوت عابس، وتبتسمين بدعوى الأمل المجفف في طراوة الانتظار. لا تملك العصافير طريقاً إلى نهارك، والحمام مدين يتوارى عن ظلك، والزرازير تحتفل بشحنة طيران غير صالحة للانتظار البشري. أهي تعريفات لليل والنهار؟ أهي تعريفات؟ الفرق بين الليل والنهار شفتوه أكيد. أهي تعريفات لليل والنهار، أم أنها لغة لم تدرك بعد انتصارها على شاعر عاشق؟ أنتِ حين أعتذر لك عن صدأ شراييني التي لم تمنح سكينك ما يكفي من الدم، حين أعض على الأغنية التي ربحتها في الهدنة ما بين الإيقاع ونحيب الأمهات الثكالى، حين أمل من قراءتي وجعلنا من بين أيديهم، حين يلطمني الأمل على جبيني فأتقدم صوب يدك المندسة في جيوب الغيب، حين أسأل عن خطاياي فأشير إلى نثار صلواتي، حين أسأل التراب عن طعم الماء بين أضلاع الحطب، أشيري إلي حين تسنين الملح على حجر النجوى، وأمسكي بذراعي حين تسبقك شياهك إلى مروج الآخرين، ومرغيني في سبات شياطينك، واعبريني حين يمنحك الماء جناح نورسة ومنقارا لاصطياد الأيام الطازجة.
أفول. ترى أين ستذهب هذه الحمامة حين يشيب جناحاها ويشيخ منها الهديل؟ هل تلوذ بمرايا العصافير الفتية لتسقط في الوهم، أم أن نافذة صماء ستمنحها فرصة للغناء؟ كيف ستعتذر لسائح يفلح في تمشيط ريشها حين يفر السرب؟ كيف لها أن تتهادى في الساحة أو تتمادى في إغواء العشب؟ هل ستفتش عن ولد صالح يطحن لها حبة القمح لتأكل؟ أو عاشق قديم يطارحها ما تقادم من وله؟ ربما ستقاسم أرملة حزنها والقفص المعدني، وقد تمتهن النواح في مآتم الطيور. ترى أين تذهب هذه الحمامة حين يمنحها الشجر عشاً خفيضاً وجيران لا يحفلون بتأريخها؟ أخيراً، كما لو أنها قصيدة حب، قلت للقلب كن برداً وسلاماً على أصابعها حين تلامس جبيني. قلت للقلب كن برداً وسلاماً على أصابعها حين تلامس جبيني. كن حكيماً وفكر بأبجدية يدها. كن حكيماً وفكر بأبجدية يدها. وكما الشهداء توكل على الصمت، ودع رفيفك عالقاً في طين المئذنة. كن مثل خطوة الغريب يتوكأ على صور المدن في الخارطة العتيقة ويتعثر بمسقط رأسه. لا أثر على الرمال ولا بصمة على الستائر. كن أليفاً ودعها تطأ تراب حاضرك. طين ماضيك انتصر لها عند جرحك القديم، ويمم وجهك شطر ابتسامتها. خبئ وجهها في مرآتك يسيل ظلال امرأة غانية في قميص النوم، داجية في بلور الوحشة، راهبة في القبض على ما يهرب من الصلوات انتصر لها. مسافرة في تاريخ مقطوع الرأس تكنس البارود عن ذاكرة بنيها وتبحث عن آبائهم في نثار الخزف. كن دليلها وهيئ لها من أمرها وطناً. امنحها من أحلامك فرساً بالية ورغيفاً يتهشم على ركبة الضيف، زيتاً خاثراً وملحاً أسود. كن شفيعها والتمس لها عند شياطينك جنة وخمراً مما تبقى من موائد الآلهة. كن قرصان وحدتها وامضي بيديك حتى آخر خيط في ثوبها. خذ زينتك عند تخوم بطنها وتريث عند مشارف ثدييها.
أطلق سراح شفتيك وقل: اللهم إني نويت سفراً فيسر لي مما يرعى في سمائك قطيعاً من النجوم. اللهم إني نويت سفراً فيسر لي مما يرعى في سمائك قطيعاً من الغيوم، ومما يسبح في أرضك من سفن النجاة. أولست عبدك وابن عبدك وابن أمتك التي أثقلت كاهل الكون بي، ثم غشيتها سكرة الرحيل إليك. اللهم أنا العاشق الذي لا يموت، الأحمق الذي يهرب من الفراشة، الحالم بتمشيط غرة الأسد، العاشق القديم بإيقوناته وشمعداناته ورسائله المؤجلة. لست صفصافة تراوغ موسم الذبول، أنا صديق من يعنى بالورد ويقطف الأغاني عند مراقصة الدرويش. أبحث عن حمرة الخد تحت الوشم القديم، وأتحسس المسافة بعينين تجرحهما خشونة المعنى، ويدين تبصران الطريق إلى أزرار قميصي. لي من الأسنان ما يكفي لعض شفتي، ومن الأولاد ما أكشر به عن فحولتي، ولدي من الجوع ما ألعن به ثراء اللغة. ليس بي رغبة في الموت، لأنني قلما أموت، قلما يحزنني تقافز السنوات كالأرنب في ذاكرة صياد عجوز. شكراً. شكرا جزيلا للشاعر السيد عبود الجابري، شاعر وإعلامي، ولد في بغداد عام 1967.